أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর ইয়া সবুরু জল জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবী শাকুর
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على
النبي الشكور